راسيمو، ça va؟ راك مليح؟ ماكش خايف؟ ما تخافش راسينوني هنا، قول صح درك نتقدش. راك في فقرة قول الصح مع l'inspecteur فاقو. انا هو l'inspecteur فاقو، بصح تبان لك خايف. مانيش خايف. استعرب بك هكذاك les hommes. انا دوك نسقسيك اسئلة وانت تجاوبني عليهم بصح بلا ما تكتب، ياك راسيم؟ ما يكذبش راسين، يقول صح، قول صح ياك راسين. إيه. قول والله غير تقول صح. والله. راه كاين انا قلت صح. هيا خلاص دوكا نشعلوا هاد الماشينه parce que هي اللي راح تقول لنا est-ce que تقول الصح ولا لا لا، ياك؟ انا شعلناها، راك واجد؟ إيه. السؤال الاول يقول شكون تحب اكثر، ماماك ولا باباك؟ ماما. راسيم، هنا راك تكذب والماشينه تاعي راهي تقول بلي تحب باباك. شد راسو شتو؟ علاش كنت تحب اكثر ناناك ولا تاتاك؟ بابا. باباك ولا ماماك خير، parce que مع الاول قلت لي ماما، بعد صونات تما كذبت، ودوكا قلت لي بابا، خير وحده. بابا. هاي تصوني، معناتها تحب ماما اكثر. ما هي تخل هدي، قالت لي نحب بابا، وزيد قلت لك نحب بابا، هي زادت قالت زادت صونات. ايه. شفت؟ تما الماشينه تاع بيتشيتشي مهبوله. انا الماشينه تاعي ندوله. ايه parce que ماهيش مريقله مليح. ماهيش مريقله مليح. شوف انت. انت اللي رجليتها. انت اللي رجليتها، هو اللي رجلها راسيمو، ماشي انا. انت اللي رجليتها. ماشي انا، هو. انت. السؤال هذا راسيم، تحب باباك وماماك في زوج؟ على بها صونات deux fois. تحبهم في زوج؟ استعرب بك. كاين انايا نحب نانا وطاطا في زوج، ونحدك انت ثاني راسيم. انت تحبني؟ نحبك. لا لا لا. السؤال الثاني راسيم. انا نقوله له. انت تقوله له. ايه. سؤال ثاني يقول راسيم يحد يقرا ولا يحد يلعب الشطرنج؟ تحب تقرا ولا تحب تلعب الشطرنج؟ نحب نقرا. ثواني. شنو يحد يلعب؟ تحب تلعب الشطرنج؟ parce que ماشينا تقول لي بلي تحب تلعب الشطرنج بزاف. نروح نقرايه شوية ونجي. تما تقرا شوية وتلعب شطرنج شوية. إيه. تما شوية شوية. إيه. بصح normalement تقرا اكثر. كاين انايا لازم تقرا اكثر وانت تلعب شوية. كيما بيتشيتشي يقرا شوية بزاف ويلعب شوية. انا نقرا مليون، انا نقرا مليون. مليون؟ وانا نقرا زوج ملايين. انا نقرا مليون. ايه؟ ونلعب زوج دقايق. زوج دقايق. تسنى مليون ولا زوج دقايق؟ استعرب بك، كمل هكذا. راك خير من بيتشيتشي. السؤال الثالث راسيم، علاش دير الفوضى في la chambre ديالك؟ parce que نلعب. parce que تلعب. إيه. تما تقول الصح ما كذبتش. إيه. مالف دير الفوضى. إيه. ماشي اللي صح، انت يا ستة ال chambre تاعك شتتها. يستفها. كيما بيتشيتشي. شفت دوك من قبل شفت الغرفة تاعو كانت كاع مخسرة. أنا اللي سقمتها كي كنت جاي أنا سقمتها. oui. oui. راسينو ركز مليح. السؤال الرابع، تحب تلعب بالون؟ إيه. شكون تحب؟ نحب البالون ونحب باتشيتشينو. مقبل قلت لي ريال. إيه. واش قلت لي مقبل؟ تحب ريال؟ رياض مدريد. رياض مدريد. إيه. رياض مدريد. صرنا رياض نحرز. لا لا، رياض مدريد مع ريال مدريد. ريال مدريد. أنا نحب البارسا. هو يحب البارسا وأنا نحب ريال مدريد. أنا كيما أنت. أنا نحب رياض محرز. صح. أنا عندي هنايا تكذب. تكذب. تسمى ما تحبش رياض محرز، تحبو نجاح. علاش؟ شكون تحب، رياض ولا نجاح؟ صونت عليك انت. لا لا، صونت عليك انت. انت ليك دايرة كسكاس في راسك. انا ما عنديش كسكاس. شعري شداد. ما هو شعره شباب. شكون تحب اكثر، رياض محرز ولا بونجاح؟ بونجاح. نحب رياض محرز، رياض. رياض. نسيتها. نسيتها. تحب رياض محرز كثر وبونجح تحبو تاني بصح شوية، رياض محرز كثر. ايه. علاش تحب رياض محرز كثر؟ parce que نموت على محرز. كي ماركي بزاف. ايه. رياض، رياض شفت نص رياض، شنو رياض؟ شنو نحرز؟ شنو راسين؟ اسمه راسيم ويحب رياض محرز. خلاص راني شفيت. راسيم وش يحب؟ يحب يشرب قهوة ولا حليب؟ حليب. تكتب راسيم. هي ماشي مريقلة مليح. علاه مريقلية مليح؟ لا بالك الخيط مقطع تاعها لي لداخل. بالك ايه، بالك تقطع وحده. Oui. علاه يا راسيم؟ تسنى انت تقول صح. ايه. ناقص تكذب. ماهوش يكذب. ايه. هو تقطع. Parce que هنايا انا سقسيتك الا تحب تشرب قهوة ولا حليب، انت قلت لي حليب وهي صونات. انت تحب تشرب القهوة ولا حليب؟ حليب. بصح هي تقول لي بلي تشرب قهوة. ها هاي تصوني. اي مقطع. بالك كانوا يتقطعوا او يتقطعوا. او يتقطعوا بالك. من بعد نسقنها، من بعد نسقنها. ومن بعد تسقمها. Voilà. السؤال الاخير plutôt ما قبل الاخير. لا السادس. السادس. تعرف تسوق السيارة ولا ما تعرفش؟ السيارة، تعرف تسوق السيارة؟ لا. تعرف بك. هاي ما صوناتش. شت انا النشيله تاعي مليحة، انت اللي كنت تكذب. Non هاي دوكا كي سقسيتو لي يعرف يسوق السيارة قال لك ما نعرفش، ما صوناتش. شفت؟ هادو كامل ما نكذب. يا دوكا انا اللي كذب نتايا. شوية عليه. صح ماكش تكذب. ماشينا هذه اللي معيان انا لا بالي. راسيم صاحبي وما يكذبش. صاحبي انا راسيم. انا وياك. راسيم سؤال اخر، تحبني انا اكثر ولا بيتشيتشي؟ بيتشيتشي. ياه هاي ما صونات، شد اللي نسينا مليحة. هاي ما صونات. شفت؟ انت ما تحبي شيتشي اكثر وانا تحبني تاني بصح شوية. ايه. ياك انا شوية كيما les frites، شوية ماشي بزاف. استعرب بك راسيمو. خلصت الفقرة تاع قول الصح، يعطيك الصحة، ما كذبتش بزاف برك الماشينه كانت مهبوله. دوكا نروحو نلعبو شوية les jeux. تعرف تلعب les jeux؟ ما تخسرش. دالك تخسر. هاي نروحو. هاي. هاي. شوف راسيم، شوف فيها مليح، ركز معاها مليح. شوف لازم تجيبهم في الوسط، ياك؟ شوف فيا لازم تجيبها في الوسط. لو كان تخسر بيتشيتشي واش نديروا له؟ انا نعطيلو.